السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا ولا الدورة ديالنا اللي هي دورة رياكت جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش كيفاش درنا الفرق ما بين الفانكشنال كومبوننت و ستيت كومبوننت. فهنايا غير انا قلبتهم بلاصه هادي كندير ديس بوان بايند، وهنايا كنعطيها ديس، فديس كترجع لهاد الكلاس هادي. فهنا شنو كيعني ديس بوان سي هالو، هاد سي هالو من بعد كنقول ديس بوان سي هالو بوان بايند لديس، يعني بحال اللي كنقول بان هاد لاكلاس هاد الفونكسيون هادي هي تابعه لهاد الكلاس هادي. فهذا ما كان، فدابا الا شفتيها هو عطانا وقتش الايرور. فاحنا ما غاديش نخدمو بهادشي انا درتو غير باش تعرف وصافي. ولا ربما تشوف، حيت كاين مازال اللي كيخدم بهادشي، ولا ربما تشوف شي واحد خدام بهادشي فتعرف شنو كيعني، ماذا يعني بهذا. فغادي نعاودو نرجعو، قلنا دابا غادي نشوفو الستيت. فشنو هي الستيت؟ الستيت هو واحد الاوبجيكت اللي كيكون في الكلاس، يعني في الكومبوننت، في الكلاس كومبوننت. هاد الاوبجيكت هذا هو اللي كيكون عندك فيه كاع البروبرتيز ديالك، كاع لي فاريابل اللي غادي يكونوا في هاد الكلاس هادي كديرهم نتايا في الستيت، في الاوبجيكت اللي هو ستيت. وهاد الستيت هادي هي اللي اون فوا كتبدل فيها شي حاجه فالكومبوننت كيعاود يتشارجا. فاين فوا تبدل شي قيمه هنايا فالكومبوننت كيعاود يتافيشا مره اخرى. فغادي نوريك كيفاش. فبالنسبه للستيت كنقول ديس بوان ستيت هكذا ستيت، وكنفتح الاوبجيكت. فهنا فين كنحدد لي فاريابل، مثلا هنا نقدر نقول نيم كيساوي لنا الصمادي، والايج كتساوي لنا 3. فإلا بغينا دابا نافيشيو هاد لي فاريابل هادو اللي عندنا هنايا في الستيت، فحنا الا مبغيناش نخدمو بهادوك اللي جاونا من البروبس، فهنا عندي ديس بوان بروبس بوان نيم باش كنريكوبيري من البروبس. و الا بغيت نريكوبيري من الستيت كنقول ديس بوان ستيت، وهنا نفس الشي ديس بوان ستيت. ديس بوان ستيت بوان نيم، ديس بوان ستيت بوان ايج. فإلا جينا غنلقاو عندنا نفس الشي. بغيتي تأكد بأن هادشي راه هو هذا كنديرو حنايا 33. فإلا دار اكتواليزا غيعطينا 33. فكنريكوبيريو من ستيت. كاين واحد الحاجه اخرى اللي هي مهمه، اللي هي باش نموديفيو حنايا الستيت ديالنا. الا بغينا نموديفيو شي حاجه هنايا، شي بروبرتي من هادو اللي عندنا في الستيت، مثلا غادي نجي لهنا غنزيد واحد الفونكسيون نسميها change name. change name اللي هي فانكشن. فشنو هاد الفانكشن غادي دير؟ غادي تاخد لنا واحد النيم هنايا، ومن بعد هاد النيم غادي تبدلو، تعطيه لهاد لهاد النيم اللي ديجا كاين عندنا هنا في الستيت. فإلا بغيت نبدل النيم فما كنديرش عندك باش دير هاد القضيه هادي. ديس بوان ستيت بوان نيم كتساوي لنا مثلا نيم، مثلا هاد النيم هذا اللي جاني، ولا كتساوي شي حاجه اخرى. فهادشي هادي ما كاينش، هادشي غير موجود. فباش نموديفيو ستيت كنقول ديس بوان سيت ستيت. هادي واحد الميثود اللي كاينه في رياكت، وكنفتح الاوبجيكت فكنقول سيت ستيت، حيت سيت ستيت عباره على اوبجيكت. ها هو الاوبجيكت كيتفتح هنا ويتسد هنايا. فداك الشيء علاش كنفتح هنا الاوبجيكت، حيت غنموديفيو في الاوبجيكت. وكنقول شنو غنموديفي، مثلا البروبرتي نيم غنعطيوها مثلا عماد، وغنعطيو مثلا الايج. فنقدر نموديفي غير وحده. الا بغيت نموديفي مثلا غير النيم، او لا ما نعطيوهاش عماد، نعطيوها النيم، والايج نعطيوها الايج غنجيو مثلا هنا هاد الفونكسيون هادي غنزيدو حتى ايج نتي. وهاد تشينج نيم هادي باش نيكزيكوتيها غنجي لهنا غنزيد واحد البوطون، مثلا عندي بوان فورم جروب، وهاد الفورم جروب هادي غنزيد فيها مثلا واحد البتان برايمري. وهنايا غادي ندير تشينج نيم، وهنا اون فوا نكليكي عليها فكاين واحد الحاجه في الجافا سكريبت. ففي الجافا سكريبت كنديرو هكذا، فاش كنبغيو نكليكيو على شي اليمنت اون كليك
كتكون هذه مينيسكول، ولكن في رياكت تعقل عليها ماجيسكول. اون كليك كتكون ماجيسكول، حتى اون تشينج وما الى ذلك. وفي الكليك الا بغيت مثلا تيكزيكوتا الفونكسيون هنا في الكومبو في ستيت في الكومبوننت، يعني في الكلاس كومبوننت، فماشي غير غادي نجي وندير تشينج نيم نعيط لها هكذا. فيلا عيطت لها هذا عندي ايرور كيقولك از نوت ديفايند حيت ما عرفهاش. فضروري ما خصك تخدم بالراو فانكشن باش هو كيعرف اش من فونكسيون اللي غادي تيكزيكوتا. فهمتي؟ ماشي تشينج نيم، ديس بوين تشينج نيم. فماشي حتى ما عرفهاش حيت ما درتلاش ديس بوين. فدابا عرفها، ولاني ماشي غادي نجي. فإلا درتها غير هكذا، درت اون كليك ديس بوين تشينج نيم، فهمتي؟ فهو اون فوا غادي تشارجا لاباج غاتيكزيكوتا هاد الفونكسيون هاد، فهمتي؟ غاتيكزيكوتا وغيقولك ايرور، غيعطيك داك الايرور. فباش تتفادى هاد الاشكال هذا، ديما في الاون كليك كنديرها الراو فانكشن. كنقول فاش نكليك على البوطون كنعطي الفونكسيون وكنعطي الاخرى اللي غادي تيكزيكوتا، فاللي غادي تيكزيكوتا هي هادي. فدابا الا جينا درنا اكتواليزي غنلقاو البوطون ها هو، ولكن شتو انا خرج لي هنايا شنو هذا. درنا بوطون ماشي ديف، درنا بوطون. غادي نلقى البوطون ديال زاد، فاين فوا نكليكي عليه حيت ما عطيناش، ما عطيتش لي بارامتر، عطيت غير الفيد. فغنجي لهنا نديرو احمدي، نعطيو السميه ونعطيو الايدج مثلا 20. فهمتي؟ حيت ضروري ما خصني نعطي لي بارامتر اللي هما النيم والايدج. فدابا الا اكزيكوتينا وجيت درت هنا تشينج نيم فغتلقى احمدي 20. فهمتي؟ يا احمدي 20. وإلا لاحظتي فالكومبوننت راه تعاود تشارجا حيت الستيت تبدلت. اون فوا كتبدل الستيت كيتشارجا، فهو كيتشارجا في الباك جراوند كيف شفتي، يعني بلا ما كيتاكتواليزا. في الباك جراوند حنا ما كنشوفوش بانه واش تاكتواليزا ولا ما تاكتواليزاش، فهمتي؟ حنايا المهم الكومبوننت كيتشارجا اوتوماتيكيا. فهذا هو فيما يخص الستيت. فمازال غادي نشوفو الستيت، ولكن غادي نشوفوها بطريقه مغايره. هذه غير مقدمه باش تعرف شنو هي ستيت. المهم الملخص ستيت هي اوبجيكت فيه كنحدد البروبرتيز اللي عندي. بغيت نافيشي شي حاجه عندي في ستيت كنعطيها ستيت هنايا، كنقول ديس بوين ستيت بوين نيم. بغيت نموديفي شي حاجه في ستيت، ما عمرك دير ديس بوين ستيت بوين نيم مثلا كتساوي واحد الحاجه، فدائما ديس بوين سيت ستيت وكنافيشي. فعندي الميثود اللي هي سيت ستيت كتاخد الاوبجيكت، هاد الاوبجيكت هذا كياخد البروبرتيز اللي غادي يتموديفياو، فهمتيني؟ وهنا في الاون كليك ديما كندير الفونكسيون عاد الفونكسيون اللي غادي تنفذ الراو فانكشن، وداخلها كتكون الفونكسيون اللي غتنفذ. وبالنسبه للفونكسيون داخل الكلاس كومبوننت الا بغيت نعيط لها كندير ديس بوين تشينج نيم، يعني السميه ديالها، او الطريقه اللي شفنا ديال بايند اللي هذيك طريقه شويه ولا عتيقه. فهذا ما كان غادي نوقف هنا وغنطلقوا في الجزء القادم فين غادي نشوفوا اللايف سايكل. فعجبك هادشي جيم بارطاجي، ما عجبكش جيم بارطاجي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.